السلام عليكم. اليوم قبل ما نبدا ان شاء الله الفيديو ديالي بغيت نشكر كاع الناس اللي اشتركت عندي اللي اشتركت في القناه والناس اللي كتشجعني، كنشكرهم بزاف ونتمنى دائما نكون عند حسن الظن، وان شاء الله ما غاديش نبخل عليكم بلي كنعرف. اليوم ان شاء الله غادي نبداو بواحد الحلوه. هي عندي هذا البلاطو فيه جوج اشكال، غادي نخدم معكم اليوم الشكل اللي جا على الشكل اللي الحلوه اللي جات على شكل نجمه عامره بالمشماش. وان شاء الله من بعد نعاود ننزل لكم الحلوه الاخرى اللي جات معها في البلاطو. الحلوه ديالنا اليوم اللي دياليس بالمشماش، المقادير ديالها 200 غرام ديال المشماش يابس اللي مغسول ومسحناه. من بعد عندنا واحد معلقه ديال الزبده ومعلقه ديال المشماش، وعندي الكليكوز ما عرفتش واش كيظهر لكم في كاسونه ولا لا. المهم عندي تما جوج معالق ديال الكليكوز. الا ما كانش الكليكوز نديرو العسل، غير هو العسل غادي يبدل الطيبه ديال الحلوى. عندي العقده ديال اللوز، العقده اللي معروفه اللوز قياس اللوز والسكر، ومعلقه ديال الزبده، ودرت معلقه الزبده ودرت معهم معلقه ديال الناباج ولا اللي بغى يدير كوفيته المشماش. طحنتها مزيان تعركت باش تجي معلكه وخليتها ارتاحت واحد الساعه ديال المكانه، عاد رجعت خدمت بها. هذا هو السيليكون اللي خدمت به، السيليكون ماشي ديال الفران، ديال الحلاوي باردين ولا ديال الشكلاط. دابا غادي نوريكم الطريقه. هاد الحلوه ما كتطلبش شي تقنيه اللي صعيبه، تقنيه سهله بزاف. ناخذ المشماش تطحن مزيان في الماكينه ديال الطحين، واحد جوج ثلاثه تطحن مزيان. والكاسرونه اللي كان عندنا فيها كوفيتير والزبده والكليكوز غادي نحركو حتى تذوب، نحركو مزيان تذوب الزبده والكليكوز ويندمجوا مزيان. واحد الغليه ما نخليوش بزاف الكليكوز، ما نخليوش غير يطبخ بزاف، غير يذوب الزبده وتدمج مع بعضياتهم صافي. ونوقفوا نزيدو المشماش ونحركو مزيان حتى يتعلك المشماش، يتعلك فوق البوطه مزيان. ملي غادي يتعلك غادي نخليوه على جنب حتى يبرد، ونديرو منه واحد الكويرات صغار ديال واحد 4 غرام. اللي بغى باش كتجي الخدمه مفينيه وكتجي سهله ومزيانه كيدير كويرات وندخلهم الفريغو تيجمدوا باش ملي ندخلهم في العقده يجيونا ساهلين. من بعد ناخذوا العقيده ديالنا، درت فيها انايا ديك 15 غرام، كنكوروا العقده مزيان نديروها في السيليكون صافي. من بعد كنتكوهم مزيان نبركو عليهم باش ياخذوا الفورمه ديال السيليكون وياخذوا ديك التفاصيل اللي كاينه في السيليكون، في الموتيف اللي في السيليكون، ونقلبوهم في الطاوه ويدخلوا الفران يطيبوا واحد من 8 حتى 12 دقيقه حسب كل فران. ما نخليوهمش بزاف، ما نساوش بان راه عندنا فيها الكليكوز، والكليكوز كيقصح الحلوى، غيتشمع ويتنشف صافي تاكلوها بالصحه والراحه. بالنسبه اللي ما بغاش يدير المشماش يقدر يدير اي نوع من هاد الفواكه اللي مجفه، مثلا الكيوي، الاناناس. هو الاناناس كيجي حلو بزاف. انا اختاريت المشماش حيت المشماش حامض كيهرس هذيك الحلاوه. ايوا كلوها بالصحه والراحه وان شاء الله غادي تعجبكم. هي حلوه اللي راقيه وكتمشي في البلاطوات بريستيج، وبصحتكم وراحتكم وحتى الحلوه الناجيه ان شاء الله. تحياتي.